زين الشهور. أغلبنا سافر لمكة واعتمر، وممكن لاحظتوا التنظيم والتيسير للمعتمرين، وممكن شفتوا كيف الناس يوزعون من فطورهم الخاص لبعض، غير إفطار الصائم اللي موفرين الوقف ونظافة المكان والخدمات الصحية وتنظيم السير وغيرها من الأمور الكثيرة. وهذا ما يميز الحرم خصوصاً برمضان، يكون غير بالروحانية والمشاعر، وأكيد حسيتوا فيها، غير الأمان اللي رغم كل العالم حوالينك بس عادي تخلي أغراضك وتروح تشرب موية زمزم وترجع وهي بنفس مكانها وزي ما هي. والحمد لله، هذا بفضل الله ثم جهود دولتنا أيدها الله. وكما دعا إبراهيم عليه السلام: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. يا مرحبا زين الشهور.